Coucou tout le monde, كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم، مرحبا بكم اون اوتر فوا في ماشين. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم بزاف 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 ويفيدكم بزاف. دونك مرحبا بكم في ماشين اون اوتر فوا. الا كنتو باقيين جداد ما تنساوش الاشتراك في القناه، كاين الزر لتحت، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديال اي فيديو غادي يلوح جديد في القناه ديالي. دونك مرحبا بكم اون اوتر فوا، وخلينا نبداو في لا فيديو. مرحبا بكم. دابا غادي نبداو في الفيديو، غادي نناقشوا واحد الموضوع اللي يخصنا جميعا. كما بان لكم في العنوان، حنا غادي نهضروا على كيفاش نحيدوا التوتر من حياتنا اليوميه. اي واحد فينا كيعاني من التوتر في حياته. ما غاديش يقول لي شي واحد ما كنعانيش من التوتر، لا انا مهدان، ولا انا بيس، انا عادي، انا كالم مزيان بزاف. يعني شي حاجه اللي يعني ايماجينابل، يعني ما تكونش. لذلك انا جبت لكم بعض التمارين اللي غادي تحاولوا ديروهم، وان شاء الله تحيدوا بها التوتر. يعني ماشي تحيدوا التوتر، ماشي ما تبقاوش متوترين، بالعكس غير هو غادي ينقص لكم، يعني باش ديك التوتر ما ياثرش لكم على الصحه ديالكم. غادي نبداو بالتمارين، وغادي نحط لكم اون ميم طون الصور ديال الحركات هنايا في الجنب باش ديروا بحالهم. باسكو انا ما غاديش نقدر ندير لكم زعما الحركات هنا، دير هكا دير هكا دير هكا هكا اون ديريكت، بيان سور كو ما نقدرش نديرهم. لذلك غادي نحط لكم حركات هنا، ولكن اون ميم طون غادي نحاول نفسرهم لكم. يعني غادي نحاول نفسر لكم كي دايرين دوك الحركات باش نتوما تسهل عليكم المأموريه. هاد الحركات غادي ديروهم جوج المرات في النهار، وحده في الصباح، مره في الصباح ومره في العشيه. ماشي شي حركات اللي غادي تباركوا فيهم بزاف، دونك ماشي شي حركات اللي غادي يعكزوكم. بيان سور حنا عارفين واحد الطبيعه ديالنا فينا عكز، اون فوا كنشوفوا حركات كنقولوا بيان سور غادي ياخذ واحد يا اما واحد الطاقه جسمانيه بزاف، او غادي ناخذوا واحد الوقت بزاف. يعني غادي ولا يعني ماكسيموم الا طولتوا فيه ربع ساعه، يعني ماشي شي حاجه اللي بزاف، يعني شي حاجه اللي قليله او ميم طون كتفيدكم بزاف. الا بغيتو ديروا اكثر غادي ديروا اكثر، مي عاد زعما عطيتكم الماكسيموم تقدروا ديروا 15 دقيقه هكا، على حساب كل واحد وشحال ديال المده اللي كيبغي ياخذها في كل حركه. اي واحد فينا كيعرف ان المنافع ديال اليوغا بزاف. دونك هادو حركه ديال اليوغا، يعني ماشي انني اون فوا كنقول لكم اليوغا اي واحد كيتخيل في راسو اليوغا يعني غادي نربع بحال هكا رجليا، غادي نديرو هكا. دونك هذه هي اليوغا عندكم، وي هذه واحد الحركه من الحركات ديال اليوغا، ولكن ماشي هذه اليوغا بصفه عامه. الحركه الاولى غادي تكون اسهل حركه اللي غادي نحاول نخلي لكم معايا لا فيديوهات تبان لكم هنا كيفاش غادي تعملوها مزيان. شوفوا لا فيديو هنا الفوق، غادي تكون مسرح في الارض، تحيد كاع لو ستريس اللي كاين في الجسم ديالك. دونك غادي تسرح، يعني غادي تلاشي كلشي، تلاشي، يعني ما تبقاش مازال تفكر في حتى شي حاجه اللي تخدمك. اون ميم طون كما كتشوفوا غادي تكون يعني اليدين غادي يكونوا هكا مقلوبين كما كنقولوا هكا. اليدين غادي يكونوا مقلوبين، يعني هاد القدامي ديال يديك غادي يكون هو اللي الفوق محطوط على طابي كما كيبان لكم هنايا مزيان. دونك كما كتشوفوا هاد الحركه غادي ديروها بوغ سكوند 15 سكوند على حساب المده اللي بغيتو نتوما. فاش غادي نكملوا هاد الحركه غادي نبداو في الحركه اللي غتجي من بعد. الحركه اللي غتجي من بعد غتكون في لا ميم بوزيسيون، يعني تبقاو البوزيسيون ديالكم، ما غادي تطلعوا، ما غادي ديروا والو، بقاو في نفس البوزيسيون ديالكم. بون ها هي هنايا كما كتشوفوا في هاد الحركه غادي تالونجا في البلاصه ديالك، يعني كما قلتي. غير دابا غادي تحاولوا تطلعوا رجليكم وتشدوا وحده كما كتشوفوا مزيان هنايا. دونك غادي تشدوا وحده تشدوا مثلا تبداو باليمنيه غادي تشدوها بيديكم كما كنقولوا فاش غدير الشهيق ديالك، يعني في الشهيق غادي كما كتشوفوا غادي تخليو الرجل تمشي للقدام. في الزفير غادي تجي بحال عندك كما كتبان لكم مزيان في الفيديو اللي كاين هنا في الجنب. دونك في الشهيق غادي تمشي، وفي الزفير غادي تجي عندكم، غتبقاو بحال هكا، يعني غاديين ديروها في المده اللي بغيتو نتوما. هاد الحركه حتى هي مزيانه، هادي كتعاون بيان سور كتعاون على يعني هاد الحركه كتعاون بزاف باش تحيد لو ستريس، سورتو كتعاون في الهضم ديال الماكله. فاش تكملوا من اليمنيه لا ميم بوزيسيون غادي ديروها اليسريه، وفاش تكملوا من اليمنيه والاولى غادي تبداو رجليكم، غادي تسرحوا لي دو جامب هكا، وغادي تحاولوا غادي تلاحظوا الفرق. بيان سور الفرق اللي غادي تلاحظوا هو ان غادي تلقاو وحده غتحسوا بها بحال ولات ديك اليمنيه اللي كنتو كتخدموا بها تحسوا بها ولات طوال من الاخرى، يعني ماشي طوال نيت، ولكن كتحسوا بها جوده. سي صافي لو ستريس اللي كان فيها اللي كان مزيرها تلاشى ولات يعني مقاده مزيان. دونك لا ميم شوز غادي ديروها في السريه كما كتبان لكم في الفيديو هنا الجنب، وهكا غادي تكملوا، يعني غادي ديروها المده اللي بغيتو نتوما، يعني 10 سكوند 15 سكوند 20 سكوند
اللي بغيتو نتوما. علاش قلت لكم انا هذا الشيء يعني المده الزمنيه اللي غادي ديروا فيها هذا الشيء سا ديبون عليكم نتوما، ماشي زعما خصكم ديروها بزربه ولا كذا. دونك اون فوا غادي نكملوا من هذه، اول حاجه ملي تكملوا من هاد الحركه غادي ديروا كيما كدير هي، غادي تحاولوا ما غاديش تنوضوا بحال هكا دانكو، غادي تنوضوا بحال هكا بحال اللي باغيين تجلسوا، لا هذيك واحد الحاجه اللي هي غلط. غادي تحاولوا ديروا رجليكم كيما كتشوفوا هنا للجنب وغادي تطلعوا عاد تجلسوا. دونك باش دابا غادي نمشيو لا بوزيسيون اللي هي مزيانه واللي هي فريمون مزيانه بزاف. حنا كنديروها كل نهار في حياتنا اليوميه ولكن ما عارفينش شنو هي المنافع ديالها. دونك فوالا لا فوتو اللي كاينه هنا، يعني هاد البوزيسيون راه كتشبه البوزيسيون ديال السجود. 5 المرات في النهار كنصلي، شحال من مره كنسجدوا، يعني كل ركعه فيها 2 سجدات. يعني راه كنحيدوا ديك الطاقه السلبيه اللي كاينه فينا راه بزاف. غير حنايا علاش كنقولوا الاطاله في السجود؟ الاطاله في السجود هو منها كدعي الله سبحانه وتعالى، ومنها راه هي كتفيدك جسمانيا. فهما دابا شوفوا في اليوغا ودايرينها يعني كيقولوا لك هذيك هي لا بوزيسيون اللي كتعجب الاغلبيه، كيحسوا بالراحه الجسمانيه هما كيديروا. الوغ حنا الحمد لله على نعمه الاسلام اننا كنديروا دي شوز اللي كتنفعنا صحتنا. الوغ كما خاصكمش تسربوا، يعني في الصلاه خاص كل حاجه تكون على حقها وطريقه. كما كتشوفوا ان كل حاجه عندها منافع ديالها. فوالا السجود ها هو المنفعه ديالهم، هما كيديروه في اليوغا حنا راه كنديروه كل نهار. دونك هادي بغيت نقول لكم فاش تكملوا من ديك لي دو بوزيسيون غادي تحاولوا ديروا هاد لا بوزيسيون اللي كدير هكا. في هاد لا بوزيسيون غادي تلاشيو، غادي ديروا التنفس ديالكم عادي بحال هكا. كلشي كيعرف زعما كيفاش يدير هاد البوزيسيون، ماشي شي حاجه صعيبه. علاش كنقولوا التمارين ديال باش تحيد لو ستريس ما كيكونوش صعاب بزاف. يعني خصك تكون انت اصلا مرتاح وانت كدير دوك التمارين، يعني ما غاديش تكون كدير واحد الطاقه الجسمانيه اللي تكون مجهده ليك بزاف، لا بالعكس غادي ديروا واحد الحوايج اللي هما ساهلين بزاف ومنها نيت كتحس بالراحه. دونك غادي تحاولوا ديروا هاد البوزيسيون اللي كاينه هنا. في هاد البوزيسيون تحاولوا ما امكن انكم تلاشيو كلشي، يعني ما تفكروا في حتى حاجه. التنفس غادي يكون عادي، غادي تبقاو المده اللي عجباتكم. يعني ديت كما قلت لكم 15 سكوند المده اللي عجباتكم ديروا فيها هاد الحركه. ملي غادي تكملوا من هاد الحركه اللي بقات بون فوالا فيديو فوالا هنايا في الفيديوهات بينكم انا بالشكل غادي توقفوا على رجليكم. غادي تحاولوا دابا ديروا تنفس، يعني تنفس وانتم واقفين. فوالا غادي ديروا في الشهيق غادي تحاولوا ان يديكم تطلعوا من الفوق كما كتبان لكم في لا فيديو اللي هنا في الجنب. في الزفير غادي تحاولوا تلاشوا. دونك غتبقاو ديروا في هذه الحركه المده الزمنيه اللي بغيتو. هاد 4 الحركات هما من اهم الحركات اللي خاصكم ديروهم كل نهار. فريمون كيحيدوا ستريس، فريمون هادي مجربه انا ديما وما كياخذوش من وقتك بزاف وكتحس بالراحه اون فوا كتكملهم. دونك هادي في الصباح غديروهم بهذا الترتيب اللي درت لكم هنا. في العشيه غادي الا بغيتو ديروهم يعني قبل ما تنعسوا غادي تحاولوا ديروا في الترتيب العكسي، يعني غادي تبداو بهاد الاخرانيه وتعاد الاخرى عاد الاخرى عاد الاخرى. كما قلت لكم البلاصه فين نديروا هاد الحركات خص تكون يعني كالم سي ميو. انا كيعجبني بزاف زعما اون فوا نديرهم داك الشمع اللي كيبان لكم كيتباع كيكون فيه الريحه، تاخذ شي 2 شمعات هكاك وتشعلوهم ديك الساعه في تماك وتحاولوا ديروا واحد الاضاءه اللي تكون خافته والميوزيك دوز. فريمون كتحسوا بواحد الراحه، يعني كاع ستريس اللي كان عندكم في النهار كله كيكون مزيان. يعني كاع ستريس اللي كيكون ندوزو في النهار كله كيزول مزيان، يعني زعما بزاف. فريمون خذوا غير 4 الحركات يكونوا عندكم بحال روتين يومي الصباح هكا وعشيه هكا، فكونوا اكيدين انكم غادي تحسوا بواحد الفرق اللي هو كبير وشاسع بزاف. كنتمنى انا الفيديو ديال اليوم تكون قد نال الاعجاب ديالكم. الا بغيتو نبقى نكمل لكم بحال هاد لي جون ديال الفيديو قولوها لي في الكومونتير. ما تنساوش عاوتاني تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. باش تعرفوني اكثر تقدروا تتابعوني في انستغرام سناب شات، غادي نخلي لكم السميه لتحت. دونك لا فيديو ديال اليوم سالات، كنتمنى انكم تستافدوا منها بزاف. يلا نخليكم هاد الساعه. سلامه.